بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور القلوب بأنوار الهداية وزين العقول بكنوز الدراية ورفع أهل العلم إلى أسمى الغاية وجعل المعرفة مفتاح السعادة والرعاية. نحمده حمدا يليق بجلاله وكماله ونشكره على جزيل إنعامه وإفضاله ونستعينه على طاعته وامتثال أوامره ونواهيه ونصلي ونسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أفصح من لطق باللسان وأبلغ من دعا إلى الإيمان ومعلم الخير إلى الإحسان وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار. أما بعد، رئيس الحفلة المؤقر، أساتذة الكرام وإخواني الأعزة، من بواعث الغبطة والسرور ومن دواعي البهجة والحبور أننا نقيم اليوم المحاضرة العلمية والأدبية تحت رئاسة فضيلة الدكتور الشيخ حسن الأمراني حفظه الله ورعاه، رئيس رابطة الأدب الإسلامي العالمية، على عنوان أدب الرحلات في الهند ابن بطوطة نموذجه. بداية نستقبلكم جميعا استقبالا حارا بصميم القلب بهذه المناسبة السارة، وندعو الله تبارك وتعالى أن يتقبل عملكم الميمون وحضوركم المبارك وجهودكم الجبارة. أيها المستمعون الكرام، ما هي المحاضرة؟ هل المحاضرة معناها مجرد اجتماع الناس وحضورهم في مكان واحد؟ لا، بل المحاضرة لها فوائد كثيرة وأهميتها كبرى ومنافعها لا تعد ولا تحصى. المحاضرة هي تنمي مؤهلاتنا العلمية ومقدراتنا التربوية، وتزداد مهارة التواصل والحوار بين أفراد المجتمع. هي من أهم وسائل العلوم والفنون ونشر المعارف والخبرات بين الناس. فيها يقدم المحاور أفكاره وخبراته من طول الحياة أمام المستمعين بطريقة منظمة وأسلوب جيد في وقت قصير، ويلقي معلومات جديدة وآراء متنوعة وتجارب نافعة لا توجد في الكتب والمصادر الأخرى بسهولة. وهي من أفضل السبل لترسيخ المعلومات في عقول الطلاب، كما هي تلعب دورا ملموسا في تطوير المجتمع الإنساني وفي تقدم الجيل الجديد في كل شعبة من شعب الحياة وفي كل زمن من الأزمان. وبالإضافة إلى ذلك أنها أداة فعالة في تنمية الفكر وصقل الشخصية وتعزيز القيم الإنسانية والخلقية. نظرا إلى هذه الفوائد الكثيرة تعقد حفلة المحاضرة العلمية والأدبية. أيها الحفل الحضور، الآن نبدأ هذه المحاضرة المباركة بذلك الكتاب المبارك الذي ما فوقه أي كتاب ولا ريب فيه، وهدى للناس وشفاء ما في الصدور والقلوب. فأدعو الأخ محمد بن افتخار الطالب في السنة الرابعة في قسم الأدب أن يطلع إلى المنصة ويحظى بافتتاح الاحتفال بتلاوة القرآن الكريم، فتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين
وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور صدق الله العظيم. ما شاء الله. بعد تلاوة القرآن الكريم أتشرف بالتماس من فضيلة الأستاذ الدكتور محمد فرمان الندبي حفظه الله ورعاه، أستاذ كلية اللغة العربية وآدابها بدار العلوم لندوة العلماء، ومدير التحرير لمجلة البعث الإسلامي الشهرية الغراء، أن يلقي كلمة الترحيب والتعريف بالضيف المكرم، فليتفضلوا مشكورين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فصاحب الفضيلة والسعادة الشيخ الدكتور حسن الأمراني الحسني حفظه الله ورعاه، رئيس رابطة الأدب الإسلامي العالمية، والأستاذ الفاضل شمس الدين الدرمش سكرتير الرابطة، وحضرات الأساتذة لدار العلوم لندوة العلماء، وإخواني معشر الطلبة الدارسين في الدراسات العليا والعالية في هذه الجامعة العريقة، أيها الحفل الحضور في هذه الأمسية الطيبة وفي هذا اللقاء المبارك وفي هذه المناسبة السارة الميمونة، نحمد الله سبحانه وتعالى على أنه جمعنا باسم الإيمان والإسلام والعلم النبوي. لا شك إنه شرف لا يعادله شرف آخر،
وإنها سعادة لا تعادلها سعادة أخرى. ذلك لأن رابطة الإيمان والإسلام من أقوى الروابط والعلاقات والصلات، فالمسلمون أينما كانوا وحيثما نزلوا وارتحلوا إنهم إخوة متحابون متعاونون متراصون متعاضدون، إنهم يكونون كالجسد الواحد، وإنهم يكونون كالبنيان المرصوص. أينما ذكر الله في بلد عددت ذاك الحمى من صلب أوطاني. فنظرا إلى هذه الأخوة الإيمانية العالمية نرحب بفضيلة ضيفنا المكرم أصالة عن نفسي ونيابة عن مسؤولي ندوة العلماء، ولا سيما رئيس ندوة العلماء الشيخ السيد بلال عبد الحي الحسني الندوي حفظه الله ورعاه. نرحبه بباقات من الأزهار والرياحين، نرحبه بجميع كلمات الأخوة الإيمانية، نرحبه بجميع الأشياء التي لا بد للإنسان أن تكون أمامه في الاستقبال والترحيب. فهذا الترحيب أيها الإخوة إنه يتصل بإيماننا ويتصل بعقيدتنا. وهذه الشخصية التي نراها بين أظهرنا وأمامنا، إن هذه الشخصية إنها ليست كعامة الشخصيات، وإنها من الشخصيات الأماثل، من الشخصيات الفظة، من الشخصيات البارعة في مجال خاص من المجالات الدينية والإسلامية. فنرحب ونقول بلسان الشاعر ابن هاني الأندلسي وهو يقول: كانت محادثة الركبان تخبرنا عن جعفر بن فلاح أطيب الخبر، ثم التقينا فلا والله ما سمعت أذني بأحسن مما قد رأى بصري. يا سليل الأكرمين، ويا وارث الغر الميامين، ويا ضيفنا المكرم، إننا نعقد هذه المحاضرة في رحاب ندوة العلماء، وندوة العلماء مر على ذلك 30 عاما قد أنشأها كوكبة من العلماء العظام، وفي مقدمتهم العلامة الشيخ محمد علي المنجيري رحمه الله سبحانه وتعالى. وقد انضم إلى هذا الموكب وإلى هذه القافلة العلمية والدينية العلامة شبلي النعماني صاحب الانتقاد على تاريخ التمدن الإسلامي، والعلامة السيد عبد الحي الحسني والد الإمام أبي الحسن علي الحسني الندوي، والعلماء الآخرون. فتكونت ندوة علمية إسلامية تربوية وظهرت على أرض الواقع، وكانت فكرتها منذ أول يومها الجمع بين القديم الصالح والجديد النافع، وكانت فكرتها فكرة الاعتدال والوسطية، وكانت فكرتها الصلابة مثل الحديد في الأصول والغايات، والمرونة والنعومة مثل الحرير في الفروع والآلات. بعد 6 سنوات من تأسيس ندوة العلماء تأسست دار العلوم التابعة لندوة العلماء، وإن هذه المؤسسة التعليمية قد خرجت كثيرا من العلماء الأباقرة، أمثال العلامة السيد سليمان الندوي، أمثال الشيخ عبد الباري الندوي، أمثال الشيخ مسعود عالم الندوي، أمثال الشيخ محمد ويس النجرامي، أمثال الشيخ أبي الحسن علي الحسن الندوي وتلامذته النبغاء الفضلاء النبلاء، أمثال الشيخ محمد الرابع والشيخ محمد الحسني والشيخ محمد واضح والشيخ سيد العاظمي، وكثير من العلماء المنتشرون في العالم الإسلامي. فهؤلاء العلماء والأعلام تتزين بذلك صفحات التاريخ الإسلامي، وتتزين بذلك المجالس والنوادي. وحق لي أن أقول بهذه المناسبة: أعد ذكر نعمانا لنا إن ذكره، أعد ذكر نعمانا لنا إن ذكره هو المسك إذ كررته يتضوع. أيها الإخوة وأيها الحفل الحضور، نالت ندوة العلماء من الترحيب
ومن السعة منذ أول يومها حتى فاقت شهرتها الحدود والقيود. وإن ندوة العلماء إنها أجل من أن توصف وأعظم من أن يثنى عليها. وقد درس في ندوة العلماء الشيوخ العرب والمشايخ العرب أمثال الشيخ محمد تقي الدين الهلالي المراكشي، أمثال الشيخ محمد العربي الهلالي، وأمثال الشيخ خليل بن محمد اليماني، والشيخ عبد الفتاح أبو غدة، والشيخ يوسف القرضاوي، والشيخ محمد المجذوب، والشيخ عبد الحليم أويس. هؤلاء جاءوا إلى ندوة العلماء وكانوا كأساتذة زائرين، وإنهم ألقوا في ندوة العلماء محاضرات قيمة. وأما المشايخ الذين زاروا ندوة العلماء فحدث عن البحر ولا حرج، أمثال الشيخ لما رشيد رضا المصري، الشيخ المفتي محمد أمين الحسيني، الشيخ عبد الرحمن الثعالبي، الشيخ عبد الحليم محمود، الشيخ أمداد الزهابي، الشيخ علي الطنطاوي، الشيخ عبد المنعم النمر، الشيخ عبد الرحمن رحمة باشا، والشيخ حسن الأمراني أيضا زار ندوة العلماء. فكان وأئمة الحرم المكي والمدني إنهم زاروا ندوة العلماء وكنا نفتخر بزيارتهم. فأنتم أيها الضيف الكريم من هذه السلسلة الذهبية، وإن كانت قبل الإنترنت وشبكات الإنترنت. أيها الحفل الحضور، لا أريد أن أطيل عليكم، فقط أنا أقدم أمامكم تعريفا موجز بفضيلة المحاضر الشيخ دكتور حسن الأمراني. هو العلوي الحسني نسبا، والمالكي مذهبا، والمغربي دارا. هو الأديب الضليع، واللغوي المحنك، والشاعر المفلق، والأستاذ الجامعي، والمربي الكبير. وهو ينتمي إلى المملكة المغربية، وقبل ذلك بالمغرب الأقصى. والمغرب الأقصى عبارة عن 5 دول: الجزائر، تونس، وليبيا، موريتانيا، ومراكش الفردوس المسترد، الأندلس الثاني، وخير بديل بعد الأندلس الأولى. وسكان هذه الدول هم السلالات العربية، هم العرب الأقحاح، إنهم يتكلمون بالعربية ويواصلون نشاطاتهم بالعربية. وقد أنجبت هذه المناطق، أي مناطق المغرب الأقصى، نوابغ العلماء وكبار الأئمة، أمثال القاضي عياض صاحب كتاب الشفاء، والقاضي أبي بكر بن العربي صاحب أحكام القرآن، والمؤرخ عبد الرحمن بن خلدون صاحب المقدمة الشهيرة، وابن رشيق القيرواني صاحب كتاب العمدة، وابن بطوطة في السياحة، وصاحب كتاب تحفة النظار في غرائب الأمصار وعجائب الأسفار، الذي مكث في الهند قاضيا إلى مدة. وكان لهذه المنطقة في مجال الزهد والورع فضل لا ينكر، حتى قال العلماء: إن الشرق أرض الأنبياء، وإن المغرب أرض الأولياء. إن ضيفنا المحترم هو وارث هؤلاء العلماء، وهو من مواليد 1949 بمدينة وجدة شرق المملكة المغربية. درس الدراسة الابتدائية في مدرسة ابن طفيل، والثانوية في وجدة، والتحق بكلية الآداب والعلوم الإسلامية بفاس، كما نال شهادة الماجستير في الأدب الجاهلي حول موضوع دراسة لشعر قيس بن الخطيم، ونال شهادة الدكتوراه من كلية الآداب بالرابطة في موضع المتنبي في دراسات المستشرقين الفرنسيين بإشراف الدكتور عباس الجراري. وقد تقلد مناصب جليلة، منها ما زال أستاذا مربيا ومدرسا للطلاب، وقد درس في الثانوية والكلية، وظل رئيس قسم اللغة العربية وآدابها بوجدة، كما كان زائرا بكلية الدعوة بجامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية، وأستاذا بكلية اللغة العربية بجامعة الشارقة في الإمارات العربية المتحدة. ظل الأستاذ عضوا في العديد من المجالس والاتحادات في البلدان الإفريقية والآسيوية والأوروبية، ومؤسس مجلة المشكات ورئيس تحريرها منذ أكثر من 40 سنة، وعضو اتحاد كتاب المغرب، وظل عضو مجلس الأمناء منذ 1986. وقد أعلن مجلس الأمناء لرابطة الأدب الإسلامي العالمية اختيار الشيخ حسن بن عمر الأمراني رئيسا للرابطة بعد الشيخ محمد الرابع الحسني الندوي رحمه الله. واعلموا أيها الإخوة أن رابطة الأدب الإسلامي لا تزال تواصل مسيرتها منذ أكثر من 40 سنة، وقد رأسها العلامة الشيخ الشيخ أبو الحسن الحسني الندوي
مدة حياته. ثم كان الدكتور عبد القدوس أبو صالح رئيسا لهذه الرابطة، وبعد وفاته اختير الشيخ محمد الرابع رئيسا للرابطة، وبعد وفاة الشيخ محمد الرابع عين أستاذنا ومحاضرنا الشيخ حسن الأمراني رئيسا للرابطة. ولا تزال الرابطة تتطور وتزدهر تحت رئاسته وإشرافه المباشر. تقبل الله جهوده وكثر أمثاله فينا. فالأدب الإسلامي هو التعبير الهادف عن الكون والحياة والإنسان. فشعار الأدب الجاهلي والمغربي لا إله إلا البطن والمعدة، وشعار الأدب الإسلامي لا إله إلا الله محمد رسول الله. ومن أبرز أعمال الشيخ الأمراني المتنبي في دراسات المستشرقين والسيمياء الأدب الإسلامي، وبديع الزمان النورسي أديب الإنسانية والحزن يظهر، وكذلك كتب أخرى. والشيخ شاعر كبير بحيث له دواوين، لو كان في الوقت لأنشدت عددا من أبياته، لكن نلتمس من فضيلتنا المحاضر أن يتحفنا كذلك بأبياته في لهجته الرشيقة الجميلة في نهاية المحاضرة. وأخيرا نترك المجال للمحاضر ونحن نستمع إلى كلماته القيمة، وأكتفي بهذا القدر، وأكرر ترحيبي واستقبالي للشيخ المحاضر المحترم، بارك الله في حياته ونفعنا به، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. أيها الحاضرون، قد حان ذلك الوقت الذي كنا ننتظره بفارغ الصبر، فالآن نلتمس من صاحب الفضيلة بغاية الاحترام والإجلال أن يقدم محاضرته العلمية والأدبية حول الموضوع أدب الرحلات في الهند ابن بطوطة نموذجا، فليتفضلوا مشكورين. الحمد لله رب العالمين رب العرش العظيم، وأصلي أزكى صلاة وأسلم أطيب تسليم على سيدنا محمد رسول رب العالمين. أخي فضيلة الشيخ المكرم الأستاذ بلال عبد الحي الحسن الألبي رئيس ندوة العلماء، أيها السادة الفضلاء علماء وأساتذة وطلاب ندوة العلماء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، قد شرفت بدعوة ندوة العلماء لألقي هذه المحاضرة عن الضعيف المفتقر، وأخشى أن أكون كحامل تمر إلى غيره، وبضاعتي في العلم والجهاد، وحبلي قصير إن عرضت بالرشاد، ودلالي إلى مزاح الابتلاء، فإن قصرت أو أخطأت فإني عن تقصيري وخطئي معترف. أيها الأحباب، إن ندوة العلماء هي دار العلماء الأخلاق والأدباء الأعلام منذ تأسيسها ومنذ تولى رئاستها عدد من الأعلام العظام الذين تفضل أخي الدكتور سلمان الندوي وذكرهم، ومنهم من هؤلاء العلامة عبد الحي بن عبد العزيز الحسني الذي اشتهر بمؤلفاته العظيمة، ومنها كتاب الثقافة الإسلامية في الهند. وعذري في هذا الحديث أن لي إلى هذه الدولة نسبا وإلى مرتقاها سببا. وقد كنت يوما عند شيخنا العلامة
الحسن علي بن الحسن البدوي رحمه الله بمقر إقامته في رايبريلي، وجرى الحديث بيننا ووصل إلى الحديث عن ذرية الشهيد محمد النفس الزكية، وكيف أن ذريته منهم من شرف واستقر في الهند مثل عبد الله الأشقر، ومنهم من غرب واستقر بالمغرب، ومنهم إدريس بن عبد الله مؤسس دولة الأندلس، ومنهم أيضا من انتقل بعد زمن من ينبع مقر الحسنيين إلى المغرب، وهو الحسن الداخل جد ملوك الدولة العلوية الحاكمة بالمغرب اليوم. وقد فكرت في موضوع تكون خيوطه واصلة ما بين الهند والمغرب، ورأيت أن رحلة العالم المغربي البطوطة المسماة كما سمعنا رحلة النظار في غرائب الأمصار وعجائب الأبصار قد تعين على المراد، ولئن كان وقع اختياري على الرحالة ابن بطوطة اللواتي فلأنه جعل للهند في رحلته نصيبا وافرا. هذا وقد كان زمنه على عهد سلاطين بني مريم، زمن انتشار أدب الرحلات، وحسبنا أنه ظهر في هذه الدولة في ذلك الوقت عالمان هما أشار من على وهما العلامة ابن خلدون صاحب المقدمة، وقد سافر للمالكيين ورحل إلى المشرق، وذكر ممن لقي سلطان التتر تيمورلين. وأما ثانيهما فهو صاحبنا ابن بطوطة الطنجي صاحب رحلته من أشهر الرحلات في العالم، بل إن القرن الذي عاش فيه ابن بطوطة كان قرن الرحلات في المغرب والأندلس بل وفي أوروبا أيضا، ففيه عاش أكبر رحالة أوروبي وهو ماركو بولو ابن البندقية، وقد عاصر ابن بطوطة. وفي هذا العصر عاش عدد من الرحالة المغاربة والأندلسيين، إلا أن ما يميز ابن بطوطة هو مشاهداته العجيبة التي دونها عن خبرة وأثارت دهشة كثير من المهتمين قديما وحديثا، وإن كان بعض ما أثار عجبهم من مشاهدات بالهند يبدو لنا اليوم أمرا عاليا بعد الكشوفات العلمية الحديثة، وبعدما أصبح ما كان يراه ابن بطوطة مستغربا صار اليوم من السمع والبصر، إلا أنه كان في زمنه أمرا عجيبا حقا ومثيرا للدهشة. ولذلك ينبغي أن ننظر إلى تلك المشاهدات والتعليقات بما يناسب عصره، وعندما نقارن بين مشاهداته بما دونه بعض الرحالة ممن رحل قبله إلى الهند أو بعده يتبين لنا مصداقية ما يقول. لقد خرج ابن بطوطة من بلدته طنجة قاصدا الحج، حج بيت الله الحرام وزيارة المسجد النبوي، وكذلك كان قصد معاصريه من الرحلة، إلا أنه واصل طريقه على غير ما كان يخطط، وتابع رحلته شرقا حتى وصل الهند، فخلف لنا هذه الرحلة العالمية. وقد ولد ابن بطوطة عام 703 للهجرة على أهل دولة الماليين التي كان من أشهر سلاطينها أبو عنان فارس المديني الذي ارتبط به اسم ابن بطوطة. وهو إذا تحدث ابن بطوطة إذا تحدث
عن الدرهم الفارسي، فإنه لا يقصد به أهل فارس، بل يقصد نسبته إلى أبي إمام فارس هذا. وما نجده أيضا عند ابن خلدون في رحلته التي عرفت باسم تاريخ ابن خلدون. لذلك معرفة لغة ابن بطوطة ولغة ابن خلدون مهمة جدا لفهم أعمالهم. وقد ذكر ابن خلدون في مقدمته ابن بطوطة فقال: ورد على المغرب لعهد السلطان أبي عناد من ملوك بني مرين رجل من مشيخة طنجة يعرف بابن بطوطة، وكان قد رحل عنهم منذ 20 سنة قبلها إلى المشرق، وتقلب في بلاد العراق واليمن والهند، ودخل مدينة دهلي حاضرة ملك الهند، واتصل بملكها لذلك العهد وهو السلطان محمد شاه، وكان له منه مكان واستعمله في خطة القضاء بمذهب المالكية في عمله، ثم انقلب إلى المغرب واتصل بالسلطان أبي عناد. إذا لم يكن ابن بطوطة يدون كل تفاصيل رحلته، بل كان يدون بعضها وتحتفظ الذاكرة ببعضها، إلى أن رجع إلى المغرب فأمر السلطان المديني بتدوين هذه الرحلة، فتولى ابن بطوطة روايتها وتولى تدوينها بأمر من السلطان رجل آخر اسمه ابن جزيري، وهو أبو عبد الله محمد بن أبي القاسم محمد بن أحمد ابن جزيري، المولود بغرناطة سنة 1921، وهو غير جزيري المشهور في الفقه. أريد أن نحقق اسم ابن بطوطة فقد وقع فيه بعض الخلط. بدأ ابن بطوطة رحلته بالتعريف بنفسه وبزمن خروجه من بلده وبالغرض من رحلته، فقال: كان خروجي من طنجة مسقط رأسي في يوم الخميس 8 من شهر رجب الفرد عام 25 و700 معتمدا حسب الله الحرام وزيارة قبر الرسول عليه الصلاة والسلام، منفردا عن رفيق آنس بصحبته وركب أكون في جملته، لباعث في النفس شديد العزائم وشوق إلى تلك المعاهد الشريفة كامن في الحياة، فجزمت أمري ولم أبن على السكون، وفارقت وطني مفارقة الطيور للوكون، وكان والداي بقيد الحياة فتحملت لبعدهما وصلا ولقيت كما لقيا نصبا، وسني يومئذ 22 سنة. هذا مسلم الحلبي ابن بطوطة عفوا. أريد أيها الأحبة أن ننتبه إلى أمر، وهو أن الرحلة صدر منها أكثر من طبعة، وأحيانا بعض الطبعات كتب عليها إنها محققة، ولكن بعض التحقيقات كانت ثالثة. هنا نرى أن الأمر الأول مثير للانتباه في هذه المقدمة هو أنه يعرفون بنفسه ونسبه، وهو أبو عبد الله محمد بن عبد الله بن بطوطة الطنجي. وطنجة مدينة عظيمة معروفة في أقصى غرب المغرب على المحيط الأطلسي، وهي تطل على أوروبا، بها مغارة شهيرة تدعى مغارة هرقل، وقد حيكت حولها الأساطير. وأما لواتا التي ينسب إليها فقبيلة عربية كما يقول المقريزي في كتابه البيان والإعراب عمن بأرض مصر من الأعراب.
وافق قبيلة عربية وليست بربرية كما يذهب بعض الناس. ثم في هذا النص نجد أنه قد نسب إلى أمه بطوطة على عادة بعض العرب منذ الجاهلية. ومن أشهر من نسب إلى أمه الملك عمرو بن هند والشاعر عمرو بن كتابة، ومنهم الصحابي الجليل شرحبيل بن حسنة. شرحبيل بن حسنة أمه. ومنهم المؤرخ والإعلام الشهير أبو جعفر محمد بن حبيب البغدادي، وحبيب هي أمه، وهو صاحب كتاب أسماء المختارين من الأشراف في الجاهلية والإسلام، وكتاب هنا أشرار، فلا داعي للاستهراء إذن من هذا الاختيار في النسب، ولا فائدة لنا الآن من البحث عن سببه. والآن نعود إلى تحقيق العلم. لا بد من، إذا كنا حققنا سنة المطلوب فلا بد من تحقيق رحلته، وذلك حق علينا ونحقق رحلته بعدما تقربت لكثير من التشويه. وهنا اسمحوا لي أن نعود إلى النص الذي ذكرناه سابقا، وهو قوله كان خروج من طنجة إلى آخره إلى أن يقول ولكن أكون في جملته إباعة في النفس شديد العزائم وشوق إلى تلك المعاهد الشريفة كاملة الحياة، فجزمت أمري ولم أبني على السكون، وخالقت وطني مفارقة الطيور للمكون. فإذا نحن نظرنا إلى بعض طبعات الرحلة فلا يجري صاحبها إلا يكون النص، وجدنا هذا النص آلة إلى ما يأتي. ننظر هذه السنة أصبح هكذا: لباعث على النفس شديد العزائم. قال ابن خلدون شديد العزائم بالتسهيل. سأعود إلى قضية التسهيل التي هي لغة المغاربة. قال وشوق إلى تلك المعاهد الشريفة كاملة الحياة. قال فحزمت أمري، هو حقيقة حزمت أمري على هجر الأحباب من الإناث والذكور، وفارقت وطني مفارقة الطيور للوقوف. عجبا، من أين جاء المحقق بعبارة على هجر الأحباب من الإناث والذكور؟ هذه زائدة لا وجود لها في الطبعات المعتمدة المحققة، ومنها تحقيق هذه التازي رحمه الله عضو أكاديمية مملكة المغرب. فكان قصد هذا الرجل أن يطلب سجعة ما بين لفظة الوقوع ولفظة الإناث والذكور، وهي سجعة لا تقدم ولا تؤخر، بل إنها تكسر المعنى إفسادا. ولو تدبر المحقق كلام ابن بطوطة لتبين له الحق. ابن بطوطة فقيه يستثمر ثقافته اللغوية والفقهية في التعبير عن المراد، في العبارة في التصريح، ليست كما نقلها فلان حزمت أمري على الإحلام، بل هي فجازمت أمري، ليس حزمت، فجازمت أمري. ثم قال ولم أبني على السكون، ولم أبني على السكون. ويبدو أن ذلك المحقق لم يفهم لفظة جزمت وحولها إلى حزمت، لأنه وجد بعدها لفظة أخرى وهي أمري. قل فلان حزم أمره على كذا، وهو من الرواسب الشائعة. أما ابن بطوطة فقد قال وجزمت أمري بحرف الجيم لا بحرف الهاء، وقد استعمل الجزم والبناء. قال وجزمت أمري بينت ولم أبني على السكون، ولم أبني على السكون. استعمل الجزم والبناء على السكون، وهما لفظان من ألفاظ النحو،
كناية عن المراد. فالذي يجزم لا يستقيم له أن يبني على السكون، لأن الاسم إما أن يكون مجزوما وإما أن يكون مبنيا. أما الجمع بين الجزم والبناء فمستحيل. ثم إن هذه العبارات كناية يريد بها المبطوطة أمرا محددا، فالجزم حركة والسكون ثبات، وهو قد عقد عزمه على الحركة والضرب في البلاد لا على السكون، لأن النهر الساكن سريع لا يصير آسيا. وقد لجأ المحقق إلى تغيير رسم العزائم إلى العزائم وتغيير رسم الحيازم إلى الحيازم، وما علم أن كاتب الرحلة ومن كان المبطوطة ابن جزي كاتب الرحلة مغربي يأخذ في الهمز بالتسهيل لا بالتحقيق، كما هي قراءة ورش عن نافع وكما هو الأمر عند قريش. قال الإمام علي بن أبي طالب رحمه الله وجهه: لولا أن القرآن نزل بالهمز ما همزنا. وسمعنا المقرئ حفظه الله يقرأ آيات، ومنها قوله تعالى: سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. والمغاربة يقرؤون: سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. وأياما آمنين سهلة. كذلك في قوله تعالى: أعجمي وعربي. يقرأ المغاربة أعجمي وعربي. أنذرتهم إلى غير ذلك من القواعد. بل إن أهل سوس في جنوب المغرب يميلون إلى التسجيل حتى في كلامهم العادي، ليس في القرآن الكريم فقط. وما زالت تسجيلات العلامة السوسي المختار شاهدة على ذلك. هذه واحدة في التحقيق. والثانية أيها الأحبة هو الخطأ في قراءة أسماء الأحلام. إن من يحقق نصا تاريخيا عليه أن يكون على علم بكل ما يتعلق بذلك النص، ومن أعلام الأشخاص والأماكن ومن عادات الناس وغيره. وذلك النص ينزل من أثر المدينة، وبذلك يجب أن نحقق هذه المدينة رحلة المطلوبة المحيطة بتاريخ هذه الدولة ونشأتها. غير أننا نجد المحقق يخطئ حتى في أسماء بعض الأعلام المشهورين، وكلهم مؤسس الدولة البرية الزعيم البربري لهم راس بن زيد الذي عاش ما بين 633 و 632. وكان هذا الرجل يهرب عاملا للدولة الوحيدية قبل أن يتقدم لتأسيس الحكومة جديدة على أنقاض دولة موحدية. من عجائب التحقيق أن يشق المحقق من هذا الزعيم للصين لينتقل من يغمرة إلى يغمر أسين. وما الذي؟ فلعله ظن كلمة يغمر من مفردها فعل من غمرة، وظن الأسين من الماء الآسن يستقيم مع الغمر. فأما الذي يعرف تاريخ المغرب أو الذي يسحب التحقيق فإنه لا يقع شيء في شيء من ذلك، لأنه يعلم أن يغمرات إنما هو الزعيم البربري المسلم مؤسس دولة بني مدينة. سأنتقل إلى بعض عجائب الدين في الهند، ولكن أرجو من أخي الذي يسير هذه الجلسة أن ينبهني إلى الوقت إذا كان الوقت قد انتهى، لأنه ليس بين يدي ساعة. لأن المقام لا يتسع للتفصيل، وللتفصيل الحديث عن صور المشاهد وعجائب الأحلام، فإنني سأوجد الحديث، وإن كان لا ينبغي أن يفوتنا الإشارة
إلى أن مما عني به ببطوطة وسط المساجد ومن المسجد الجامع في دهلي وهو من أوسع المساجد مساحة في العالم، جامع ملتان، وملتان العاصمة القديمة للهند، وصف لنا هذا الجامع. ومنه مسجد أبي البركات المغربي، أكيد يسمى مسجد أبي البركات المغربي. هذا الرجل لم يعاصر ابن بطوطة وقبله بكثير، ولكنه كان سببا في إسلام بعض جذور الهند ويذكره هو ابن بطوطة، كان يذكر أبي البلد باسم أبي البركات المغربي. وقد ذكر ابن بطوطة عدد من الأعلام الأحداث الذين وردوا في الهند. وأريد من باب الاختصار أن أذكر عجيبة من العجائب التي ذكرها ابن بطوطة. وبالمناسبة فإنه حينما وصل صارت له علاقة مع الملك الشريف جلال الدين، وتأكدت بينهما صحبة ومودة، اجتمعا بحضرة دهلي وهو الذي عينه القاضي على المالكية. إن ابن بطوطة إذا الفصل العاشر من رحلته خاصة بالطريق إلى دهلي، الطريق إلى دهلي ويصل البريد بالهند إلى آخره، ثم ينتقل إلى وسط عجيبة من العجائب التي رآها، وهو الكركدن، حيث يصفه قائلا: ولما أجزنا نهر السن المعروف ببنشهر دخلنا غيبة قصب لسلوك الطريق لأنه في وسطها. هو يضبط الأسماء، ما قلت له بنشهر هو يضبط ويذكر معناه أنه النهر الخامس أو شيء هذا القبيل. قال: لما دخلنا في وسط هذه الغيبة خرج علينا كركدن، وصورته أنه حيوان أسود اللون عظيم الجرم، رأسه كبير يتفاوت الضخامة، ولذلك يضرب به المثل فيقال كركدن. ورأسه بلا بدن وهو دون الفيل، ورأسه أكبر من رأس الفيل بأضعاف، وله قرن واحد بين عينيه، طوله نحو 3 أذرع وعرضه نحو شبر. ولما خرج علينا عرضه بعض الفرسان في طريقه وضرب الفرس الذي كان تحته بقرنه فأنفذ فخذه وصرعه وحاد من البيضاء، فلم نقدر عليه. وقد رأيت الكركدن يأكل هو، والكركدن كان يجب رأيته مرة ثانية في الطريق بعد صلاة العصر وهو يعلم هذا الأرض، فلما قصدناه هرب منا، ورأيته مرة أخرى ونحن مع الهلك إليه. دخلنا غاية القصد ورجل السلطان على الفيل وركبنا معه الفيلة، ودخلت الرجالة والكفار فأثاروه وقتلوه وساقوا رأسه إلى المحلة. ثم قال: نحن اليوم نعم هذا كلامه. إذن هذا ما يقوله عن الكلام. كما قلت سابقا نحن لا نعلم بالتبني وذكره، لأن هذا التصوير الحديث الآن قررت إليها، وهو ما يعرف بوحيد القلب ويسمى أيضا الخرتيج، لكنه على عهد ابن بطوطة وقبل ابن بطوطة كان يسمى بالكركدن، وكان ممكن للدهشة. وقد ذكره المتهم في القرن الرابع في قصيدة تسأل إيجائي وأصور إيجاء أخو يقول المتنبي: وشعري مدحت به الكركدن بين القريب وبين الرقى، فما كان ذلك مدحا له ولكنه كان هجو الورى.
ومن جهلت نفسه قدره رأى غيره منه ما لا يرى. قال ابن الإفريقي في شرح ديوان المتنبي: الشركة دابة تكون بالأرض الهند مستشنعة الصورة متفاوتة الخلقة شبه بها كافور تجدر بحقه وتناهي فوقه. ويقول: ومن أعاجب مصر شعر مدحت به كافورا به وكذا في قبحه صورته واستكراه للعلوم لطلعاته. وكذلك يقول الواحدي أيضا في شرحه المتنبي شرح الهاتف يقول: الكذا هو الحمار الهندي هكذا، وهو بالفرنسية كان، لكن يقول وهو طائر عظيم هذا مما يحسبه الواحد قال طائر. ولكن يروى عن ثعلب عن ابن الأعرابي أن الكركدن دابة عظيمة الخلق يقال إنها تحمل على قرنها، وقد ذكره ابن منظور في لسان العرب. وشيء إشارة خفيفة إكمال الفائدة، وهو أن هنالك رحالة قبل ابن بطوطة رحل إلى الهند بزمان في القرن الثالث، وهو أبو زيد السيرافي من رجال القرن الثاني، وقد زار الهند ووصفها مما يدل على أن علاقة الرحال المسلمين بالهند قديمة جدا. ويذكر ابن رشد في كتابه الأحلام النفيسة حقائق عن الهند هامة رويها من رجل اسمه أبو عبد الله بن إسحاق، وهو غير بن إسحاق صاحب السيرة والمغازي والإسلام. ومن وجوه شبه بين ابن بطوطة والباقي الذي بينهما وجوه شبه بين ابن بطوطة والسيرة في هذا أنه يذكران بعض المدن بأسماء متطابقة مما يدل على مصداقية صفة الرحلة وذكر أعلامها الجغرافية. قال السيرافي: وفي البلاد كولم من لي مصلحة للبلاد كولم من لي مصلحة يعني مكان سلاح. وقد ذكر ابن بطوطة أيضا قال: في اليوم العاشر وصلنا إلى مدينة كولم، وضبط اسمها وهذا من ابن بطوطة يضبط الأسماء بالحروف والرسم. يقول: وضبط اسمها بفتح الكاف واللام وبينهما واو، وهي أحسن بلاد البيضاء وأسواقها إسلام. وندعو الآن الرجل سيرافي، وإن كان فقط إشارة للباب بعض التشابه بين الرجلين، وأن كل واحد منهما يذكر أن لباس الجزيرة التي بابها هو الفوة. الفوة الوكان حين الحفر هذا في عهد السلطان أبي إسحاق الذي أراد أن يبني ديوان كسرى، وأمر أهل شيراز أن يولوا حتى أساسه، فأخذوا في ذلك. وكان كل ساعة يبالون كل من عدم تنتهوا بالمباهات إلى أن صنعوا القفاف لنقل التراب من الجيل وكسوها ثياب الحرير المغلف، وفعلوا نحو ذلك في بلادر الدواب وأخراجها، وصنع بعضهم الكؤوس من الفضة وأوقدوا الشمع الكثير، وكانوا حين الحق يلبسون أجمل ثيابهم ويربطون فوط الحرير على أبصارهم، والسلطان يشاهد ذلك في منظرات الله. وأريد أن نختم هذا الحديث إن بقي لنا الوقت بوقفة مع موضوع اجتماعي، وهو موضوع المرأة في بلاد الهند. للنساء في رحلة ابن بطوطة شأن عظيم، من العابدات الصالحات
ومن العالمات ومن السلطانات. وقد ذكر السلطان الرضيع وما كان يشتهيها وقال: ولما بورئ حسن الدين بعد المشركين افتتح امره بالتعدي على اخيه معز الدين فقتله، وكانت رضية شقيقته وانكرت ذلك عليه فاراد قتلها، فلما كان في بعض ايام الجمعه وخرج ركن الدين الى الصلاه فصعدت رضية على سطح القصر القليل المجاور للجامع العظيم الاعظم الجامع الاعظم وهو يسمى دولة خالد، ولبست عليها ثياب المظلومين. لبست عليها ثياب المظلومين، يعني كان هناك لباس خاص للمظلومين. وتعرضت للناس وكلمتهم بالأعلى الصدر وقالت لهم: إن أخي قتل أخاه وهو يريد قتلي معه، وذكرتهم أيام أبيها وفعله الخير وإحسانه إليهم، فصاروا عند ذلك بالاستغفار وهو في المسجد وقبضوا عليه وأتوا به إليها فقالت لهم: القاتل يقتل، فقتلوه قصاصا لأخيه، وكان أخوه ناصر الدين صغيرا، فاتفق الناس على تربية رضية. ثم أن في القصة عبر كثيرة، ومنها أن الظلم مساره مخل وما حق من ورائه طالب. ومن العبر التاريخية أنه كان للنساء في ذلك الكتاب دور في إنقاذ الزول في اللحظات الحالية. نحن نذكر على سبيل المثال شجرة الضر في مصر، والملكة عروة في اليمن، والملكة خناتة والبكار في المغرب، والسيدة الحرة في المغرب أيضا. لكن قصة السلطان الرضيع لم تقف عند ذلك الذي ذكرنا، وقد قال ابن بطوطة في شأنها: ولما قتل ابن الدين اجتمعت العساكر على تربية أخته رضية فولوها الملك، واستقرت فيه 4 سنين، وكانت تركب بالقوس والتركش والقربان كما يركب الرجال. هذه السلطانة رضية ركبوا الفرس والقوس. تذكرنا بنساء المجاهدات مثل ام عمارة رضي الله عنها وحول بنت اوس والازواج وغيرها. ثم ان بطوطة يذكر لنا قصة من قصة النساء بمدينة بلخ. قال: ذكر لي بعض اهل التاريخ ان مسجد بلخ بنته امرأة، هذا ايضا من مكارم النساء، بنته امرأة كان زوجها اميرا ببلخ ببني العباس يسمى داود بن علي، فاتفق ان الخليفه ظل مرت على اهل بلخ لحادث احدثوه، فبعث اليهم من يغربهم مغربا فادحا على العباس. فلما بلغ الى بلخ اتى نساؤها وصبيانها الى تلك المرأة التي بنت المسجد وهي جند اميرهم، وشقوا حالهم وما لحقهم بهذا المغرب، فبعثت الى الامير الذي قدم برسم تهريبهم بثوب لها مرصع بالجواهر قيمته اكثر مما امر بتهريبه، فقالت: اذهب بهذا الثوب الى الخليفه، فقد اعطيته صدقه عن اهل بلخ بضعف حاله، فذهب به الى الخليفه والقى الثوب بين يديه وقص عليه القصه، فخشي الخليفه وقد تكون امراه اكرم منه، وامره برفع المغرب عن اهل بلخ وبالعودة إليها ليرد للمرأة ثوبها، وأسقط عن أهلها قرابة سنة. يستفاد من هذا الخبر وصيغته عدة أمور، منها أن ابن بطوطة لا ينقل إلينا ما شهد المحب بل ما يذكر له أيضا، ولكنه ليس الذي ذكر له الخبر لأنه بعض أهل التاريخ، أي إن للراوي شأن في التاريخ، وهذا نوع من الاحتراس من ابن بطوطة، فهو لا يروي الأخبار كما اتفق حتى لو كان راويها من العامة أو القصاصين. ثم إن في هذا الخبر بيان لشأن هذه المرأة المسلمة في ذلك العهد الذي وقعت فيه القصة، وهو ليس عهد ببطوطة كما يقول صحيح العباس، وإن كان لم يسميه
كي نستطيع تحديد تلك الفترة من التفكير، ولم تكن خلافا بين العباس قائمة اليوم لا، حيث انها سقطت كما هو معروف مع الجزء المغولي عام 656. المغول الذين كما هو معروف بعد ما صنعوا ببغداد عادوا واشهدوا ان الاسلام إذن قلت إن خبر هذه المرأة وهذا الغلام أنهي فلا نقف إلى هذا الحد، بل إن ابن الرطوفة يقول فعاد الأمير إلى بلخ وأتى منزل المرأة وقص عليها الفتح ورد عليه الثوب وقالت له أوقع بصر الخليفة على هذا الثوب؟ قال نعم. قالت لا ألمس ثوبا وقع عليه بصره أيدي محرم مني، وأمر ببيعه فبني منه المسجد والزاوية وإمارة المقابلة للنبي في الإسلام والمعاون حتى الآن عن الجهل المفتوحة. أقول قولي هذا وأستمعكم على الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضيلة الأستاذ الدكتور الشيخ حسن النمراني حفظكم الله ورعاكم، نشكركم على هذه المحاضرة العلمية القيمة، وبعد هذا العرض العلمي الثري الذي امتعتم به الحضور وأثريتم هذا الموضوع المهم، يسرنا أن أطرح على فضيلتكم أسئلة طلاب دار العلوم التابعة لندوة العلماء. يقول السائل حفظكم الله: ما القيمة الأدبية لرحلة ابن بطوطة مقارنة بالكتب التاريخية الأخرى؟ أفيدونا بارك الله فيكم. كان من العلماء، وأنه لذلك حيث ما نزل ولي القرار في الهندي وفي الصيني وفي شرق الدين، وما كان لولي السلطان القضاء لو لم يكن من أهل العلم ومن أهل المعرفة. الأمر الثاني هو أن ابن بطوطة هذه الرحلة عندما عاد إلى المغرب بعد 20 سنة أمر الخليفة شخصا آخر هو ابن الزبير بكتابتها، وكان القاضي ابن بطوطة يروي، كان راويا، ولكن أذكر أنه ما دعا ابن بطوطة إلى المغرب ويأتي إلى الهند وما جاورها، قاموا برحلة أخرى إلى غرب إفريقيا مثل مغرب، حيث لا تزال حواضر الإسلام العربية هناك نجد أسلوبهم الأدبي مباشرة، وليس هي الإحياء التي تعاون عليها الشيطان ابن بطوطة وابن الزبير. ومع ذلك فإن الرحلة بما أن علم من العلماء هو غير صعب في تحديدها وابن الزبير، فضمنوا طلبتنا الأعلى، وإنهم سيجدون أن فيها شواهد أدبية مهمة إن شاء الله.
شكر الله لكم على هذه الإجابة الموفقة. شيخنا حفظكم الله، هذا السائل يقول: بين لنا أسلوبا خاصا من حيث الأدب لرحلة ابن بطوطة امتاز به. هذا كبير سؤال سابق، لعل من خلال بعض النصوص التي قرأت بعضها يتبين لنا جزء من هذا الأسلوب. ومثلا حينما يتحدث عن هذا الكاتب العجيب وهو الدم، هو يوم وحيد الخلق، ويصفه لنا فإنه يصفه وصفا لا يخلو من ثغرات أدبية. ثم إن حديثه عن مدينة بلاغ فيه أسلوب أدبي ليس من الخطوط خالصة، ومنه ولكن روح هذه المرأة الروح هي فإن تلك الروح تتجذب على ابن بطوطة، وهذا ما أشار إليه بعض العلماء في المغرب، ومنهم مثلا ابن خلدون نفسه حين عن ابن بطوطة قال إن روح أولئك الصالحين كانت تسري إلى ابن بطوطة. بارك الله فيك. جزاكم الله خير الجزاء على ما أتحفتمونا بإجاباتي القيمة. وهذا السائل الآخر يقول: كيف أسهمت رحلة ابن بطوطة في تشكيل الصورة الحضارية في الوعي العربي الإسلامي؟ هذا سؤال له أهميته، وهذا يعود بنا إلى العلاقات العربية إن شاء الله. حسب التاريخ فإن العلاقة قديمة جدا، ولا سيما بين الرومان وداخل الرومان بصفة عامة وبين الهند، التي كانت هنالك الصلات التجارية يأتي أهل الهند بتوابيرهم وفي البلاد العربية، ويذهب أهل البلاد العربية يملكون ما معه ويأتوا به. هذا أحدث نوعا من التداخل والامتزاج، ومما ينبغي الإشارة إليه وأن كما أن بعض العرب استقروا فيهم، فإن بعض الجنود استقروا في البلاد العربية. وإلى الآن إلى هذا بقي هؤلاء يحملون آثار أصولهم الهندية. أذكر لكم على سبيل لم أتحدث عن الحكام، لم أتحدث عن العلماء من ذلك الشرع. هناك شاعر عراقي مشهور يسمى مظفر النواب. هذا الشاعر هو يذكر أن بالنسبة للنواب، أن النواب كانوا يحملون آثار أصولهم الهندية. وأن الشاعر هو يذكر أن بالنسبة للنواب، أن النواب كانوا يحملون آثار أصولهم الهندية. وأن الشاعر هو يذكر أن بالنسبة للنواب
رسخت بأجداده لأنهم كانوا في الهند، وكان بعضهم يحمل صفة نبات التي كان السلطان يكرم بهذا أو شيء في مال ويقال عملية بهذا، لكن بقي هذا الأمر حتى أهليه بمبدأ نظام بالرواية. إذن هذا أصوله هندية وجاء وهو يحمل من ثقافة الهندية. وحين كتب الشعر العربي كان هذا الشعر العربي لا يشبه هذه المخلوقات التي تعود بها. جزاكم الله خيرا. هذا السائل يقول: ما أثر رحلات ابن بطوطة في خدمة العلم والدعوة الإسلامية؟ إذا عدت إلى القلب يعني تجد أن كثيرا من الرحالة خرجوا في طلب العلم، وهو إحياء للسنة المعروفة، وهو طلب الحديث الذي بدأ من بعد الصحابة رضوان الله عليهم، ونحن نعرف عند البخاري ومسلم وكثير منهم أعادوا، ولكنهم رحلوا في طلب العلم، ولكنهم لم يرحلوا إلى طلب العلم إلا بعدما أتقنوا العربية كان شهد لهم بها علماء العربية، حتى إن سيبويه ناصر المعين وهو جميل الشريف من الطائفين قال له: فنقول كما تحملونها فلحموه والله أجر سأطلب علما لن يحملني فيه بعد ذلك. فأخذ العلم المكتوب من الكريم بن أحمد ووضع كتابه المسمى بالكتاب فقط. فإذا قيل الكتاب رجع إلى بقوله. وهذا الرجل لم يكن عالما باللغة فقط، بل كان عالما بأحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وشواهد الكتاب. وآية الكتاب فيها كثير من آيات الله تعالى ومن أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالرحلة أصلا كانت تكون بطلب العلم الشرعي، هذا كان من قبل المسلمين المغاربة، وكان معظمه يذهب من الحج ثم يعود، يذهب من الحج ثم يعود، وربما يذهب من الحج يزور الأعمال ويرجع إلى المغرب. كان يجب في سنين، ولكن بعضهم كان يقدس ويخلف، أن يزور بيت المقدس ويزور الخليل. كلمة الشكر هيك بس مختصر. كلمة الشكر مختصر هنا مختصر كليش إذن فالعودة إلى البناء كوننا تكوينا لغويا وأدبيا وشرعيا. جزاكم الله خيرا. شيخنا، حان الآن موعد صلاة العشاء، فنظرا لضيق الوقت لا نستطيع التواصل، فنكتفي على هذا القدر. هناك أسئلة كثيرة من قبل الطلاب، ونشكركم ونشكر الإخوة جميعا. والآن ندعو الأخ طيب لتقديم الشكر، فليتفضل مشكورا.
في هذا الدعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة الأحباء والأساتذة الكريمة، قد استمعنا إلى هذه المحاضرة القيمة بآذان صاغية وقلوب واعية، ولا شك أنها محاضرة علمية وأدبية مفعمة بروح الإيمان والحنان ومرسومة بالشواهد، وما أشعرنا أن نشكر صاحبها شكرا جزيلا من أعماق القلوب. فأتقدم إليكم أيها الضيف الكريم بأجمل عبارات الشكر والامتنان من قلب فاض بالمحبة والمودة والاحترام والتقدير، أنكم أتحتمونا فرصتكم الغالية وصقلتم أذهاننا ومواهبنا، ونرجو أن أمثال هذه المحاضرات تتكرر في حياتنا العلمية والثقافية. وقد استفدنا من هذه المحاضرة علما وأدبا وتاريخا وثقافة ولغة عربية وأدبا وعربيا وتاريخا ومنهجا، فالشكر موصول للمحاضر الكريم من صميم القلب. وكذلك نشكر جميع الأساتذة الأجلة الذين شجعونا بحضورهم في هذه المحاضرة، ولولا وجودهم لما تقدمنا إلى الأمام، ولولا جهودهم لما نجحت هذه الرحلة العلمية. ومع ذلك نشكر جميع الطلاب والإخوان أنهم ما زالوا مستمعين إلى نهاية هذا السفر بغاية من الأدب والاحترام. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. فجزاكم الله جزاء حسنا. شيخنا حفظكم الله، بمناسبة هذه المحاضرة قام الطلاب بكتابة بعض المقالات، وقد تم اختيار الفائز الأول في هذه المقالات الطالب فضل الله، فليتفضل مشكورا إلى فضيلة الشيخ مولانا فيصل فضل الله. بسرعة. الفائز الثاني في هذه المسابقة الطالب محمد أرقم السنديلوي، فليتفضل مشكورا. الفائز الثالث عبيد الرحمن، الطالب عبيد الرحمن، فليتفضل مشكورا. بس خلاص هو يقدم الدعاء الماثور وخلاص نص. أنا ما عدته. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.